تعيا ما تطير وتحفر يا العدو، وهاد الخريطة غادي تبقى دائما كاملة ومكمولة وما ناقص منها والو. المغرب 40 مليون نسمة ديال البشر من جميع المشارب والأطياف، ونختلفوا ونتفارقوا حتى نعياو، لكن قضية وحدة عندنا كامل موقف واحد منها، وهي الصحراء المغربية. فسير الأمم المتحدة ودخل من المؤسسات الدولية والمحلية شكون ما بغيتي في هذه القضية، وإلا قدرتي تطلع للسما طلع، وإلا بغيتي تنزل تحت الأرض نزل، وعلى ما في خيلك ركبوا. ما غادي تدي غير قد داكشي اللي ديتيه هادي 40 سنة ديال الفتنة والبلدالة اللي عند بالك غادي تجيب شي نتيجة، في حين أن نتيجتها الوحيدة كانت هي أنك جوعتي شعبك وحرمتيه من المقدرات ديالو، حتى ولات بلادك معروفة بعبارة الشعب الفقير في البلد الغني. الصحراء راها مغربية دابا، وكانت دائما مغربية، وكيف ما قال ملكنا غادي تبقى دائما مغربية إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. فغير هني راسك ونعس على جنب الراحة وشد يديك عندك قبل لا تقطع.